ما تربيت من المرة الماضية والغدر ماشي بدمك. لا ابدا. عقيد ابو شهاب، خذ على السلامة. خليك ماشي ورا مرتك لشوف شو اخرتها، لانه انت الحريمه وهي الرجال.